السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه عالم اسيا. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد بسبوسه بالتفاح تجي رائعه ومذاق زوين. بغينا نبدلوا على الاشكال البسبوسه العاديه. دابا الموسم تاع التفاح قلنا نديروها بالتفاح. بالنسبه للمقادير، بنتي هي اللي بغات تصاوب لكم اليوم، هي اللي تصاوب ديال البسبوسه تطلع ليها زوينه. يلا قولي لنا دنيا شنو المقادير. بالنسبه للمقادير عندنا 2 بيضات، دانون ياغورت وسكر، كاس سكر، طحين رطب، نص كاس كاس الزيت، 2 كيسان سميده، وعندنا 4 تفاحات، عندنا ايديال، وعندنا 2 خمارات حمرين، و2 تفاحات محكوكين، ورشه الملح. بالنسبه لهذيك 4 تفاحات على التزيين. يلا بداي العمليه دنيا. ودابا نديرو السكر، ودابا نضيفو الزيت، ما تنسايش يا دنيا رشه الملح، ديروا واحد رشيشه الملحه. دائما الخليط خاصو يتخلط مزيان باش ينسجم البيض ومع الزيت. دابا نديرو شويه الملحه، ونضيفو ياغورت تاع الفاني، اما فاني اما تاع الماوس اللي كان هاتي نسم. دابا بما خلطت جميع المقادير غنضيف التفاح وفاني. دابا غنضيفو الطحين، دابا بما خلطنا هادشي غادي نديرو خماره
دائما عاوزون دائما الخماره خاصها تغربل باش ما تيكون فيها حبيبات، الاحسن تغربل. دابا نضيفو جوج كيسان سميده. ها هو القوام ديالنا بما خلطته قطع التفاح على هذا الشكل هذا. ودابا غادي نخوي هذا الخليط في المول بعد ما دهناتو بالزيت ورشيناه بالسميده. بما خوينا الخليط هنايا نعدلو الشرائح التفاح بحال هذا الشكل هذا. وغادي نبقى مستمرة على هذا الشكل هذا حتى نكمل وجه البسبوسه كامل. ودابا ماما شعلت على الفران باش يسخن. راه عندي عافيه مهيله. بالنسبه للطياب ديالها نهبطوها نخليوها في التحت، العافيه تكون تحت منا وتكون عافيه مهيله. مده الطياب تاع 45 دقيقه ولا اقل، بسبوسه دغيا تطيب. كما كتشوفوا دابا ساليت التفاح، ها الشكل ديالو كيفاش جا. وغادي ندخلو دابا للفران. البسبوسه ديالنا بعد ما طابت، وغادي ندوزو دابا باش نصاوبو السقوه. نديروها جانبا باش تبرد، ونديرو دابا السقوه. ها هو المقادير ديالنا. كما كتشوفوا عندنا 2 كيسان ديال رايبه الليمون، عندنا فلون ديال الكراميل، وعندنا كاس ديال معلقه ديال السنيده. دابا غادي نمزجو هاد المكونات. لما كانش الليمون نضيفو هاد رايبي تاع البرتقال. نضيفو 2 كيسان. نضيفو السكر، ونحركو مزيان، ثم نضيفو كراميل. دابا نضيفو فلو. دابا بما
بعدنا خلطنا كل شيء عادي نخليوها في عافية مهيلة بما تغلي. هاي السقوة ديالنا بعد ما ولات كتغلي نخليوها شوية زيت تغلي ونخليو البسبوسة كتبرد وعاد نصاوبو السقوة. هاي الكيكه ديالنا بما بردت وهاي السقوه باش طابت، ويا اما تكون الكيكه بارده ولا السقوه تكون بارده. دابا نسقيو الكيكه. دابا بما سقيتها غادي نخشيها في الثلاجه ونتلاقاو في طبق التقديم. البسبوسه بعد ما خليتها بردت تجي على هذا الشكل هذا. خوينا على هذاك السيروم صاوبناه بالبرتقال والفلو كراميل تجي على هذا الشكل هذا. نقطع لكم طرف تشوفوا الشكل ديالها. القوام تجي معلكه الشكل ديالها كتجي. تجي بنينه ورطبه وهشيشه. كنتمنى تجربوها وتردوا ليا في الكومنتير، وما تنساوش لا عجبكم الفيديو ديروا لي اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله.